السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إطار الاستعداد للامتحان الوطني، قناة إيكوفين غادي تقدم لكم تصحيح ديال الامتحان الوطني لسنة 2016 في مادة المحاسبة الدورة العادية اللي كتهم شعبة علوم الاقتصاد والتدبير مسلك العلوم الاقتصادية. في هذه المرة غادي نحاولوا نطرقوا للدوسي 2 qui concerne l'analyse comptable. بالنسبة للانسي قالوا لنا pour la réalisation de certains travaux d'analyse comptable relatifs à l'exercice 2015, l'entreprise Manka Sarl vous remet les documents et informations ci-après. Donc, attends notre document 1 concernant les données de l'exploitation. Attends l'extrait du tableau des amortissements au 31/12/2015 où قالنا بأن les dotations aux amortissements concernant هذا l'exercice ديال 2015 est égal ل 270,000. وثانيا عطاونا l'extrait du tableau des provisions ديال l'exercice 2015. Troisièmement, attendons les informations complémentaires, les formes le résultat net de l'exercice, le coût variable, taux de la marge sur coût variable, le coût fixe ou le chiffre d'affaires. اللي قالنا غادي نحاولوا نقسموا على 12 شهر بواحد الطريقة منتظمة. رابعا, l'extrait du tableau de la capacité de financement ou l'autofinancement, donc اللي غنلقاوه في l'annexe 6. بالنسبة للدوكيومون 2 عطاونا لي دوني فينونسيير. دونك كاين واحد ليكستري دو تابلو دو رودريسمون اي دي روكلاسمون في لانيكس 7. دونك السؤال رقم واحد on nous demande هنا de compléter l'extrait du tableau de la capacité d'autofinancement كما قلنا كاين في لانيكس 6. دونك بالنسبة لهاد لانيكس 6 اللي هو ليكستري دو تابلو دو لا كاباسيتي دو فينونسمون، دونك طلبوا منا اننا نعمروه بواحد المجموعة ديال المعطيات. إذن غادي نحاولوا أننا نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. دونك بالنسبة للريزولتا نيت دو ليكزارسيس عندنا هو 254,600. إذن غادي نديروه في البلاصة ديالو. بالنسبة لي دوتاسيون غادي نحاولوا نعمروهم أبارتيغ من ليكستري دو تابلو دي بروفيزيون. دونك بالنسبة لي دوتاسيون d'exploitation, généralement بالنسبة لنا هذا الطابلو فيه جوج ديال الأجزاء، فيه لي بروفيزيون pour dépréciation de l'actif immobilisé مع لي بروفيزيون ديرابل pour risque et charge، وعندنا لي بروفيزيون pour dépréciation de l'actif circulant بالإضافة les autres provisions pour risque et charge. donc généralement هذا النوع ديال لي طابلو هو الطابلو ديال لا كاباسيتي دو فينونسمون. ديما أثناء الملء ديالو كنعتمدو على les provisions pour dépréciation de l'actif immobilisé مع les provisions durables pour risque et charge. بالنسبة les dotations d'exploitation. les dotations d'exploitation عطاونا في الدوكيمون 1 بأن les dotations d'exploitation concernant l'amortissement ديال l'exercice هي 270,000. بالإضافة les dotations d'exploitation اللي عندهم علاقة بالاكتيف immobilisé ou les provisions durables pour risque et charge. دونك هنا غادي نحاولوا نجمعوا 270,000 مع 400 غادي تعطينا 310,000. بالنسبة لي دوتاسيون فينونسيير كما كنشوفوا هنا عندنا 3000. لي دوتاسيون نون كورونت عندنا 8000. بالنسبة لي روبريز ديكسبلواتاسيون عندنا 23,000. لي روبريز فينونسيير عندنا 2600. و لي روبريز نون كورونت ما عندناش اوكين فالور دونك زيرو. بالنسبة لي برودوي سيسيون ديموبيليزاسيون عطاونا المونطون هو 480,000. و لا فالور نيت دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي عطاونا 530,000. دونك خصنا نحسبو المونطون ديال لا كاباسيتي دو فينونسمون. دونك باش نحسبو سي سامبل، كناخدو الريزولتا واحد، كنزيدولو لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون، كنزيدو ليهم لي دوتاسيون فينونسيير et aussi les dotations non courantes. وهنا غنديرو لا سوستراكسيون، غنقصو لي روبريز.
Donc les reprises d'exploitation, aussi les reprises financières, بالإضافة les reprises non courantes. غادي نقصوا aussi les produits des cessions des immobilisations وغادي نحاولوا نزيدوا la valeur nette d'amortissement des immobilisations CD. Donc كتعطيني لا فورمول اللي هي كما قلنا كما كتشوفوا والمونطون اللي غنلقاه هو 600,000. في السؤال رقم جوج أو في السؤال أ دونك كيطلبونا نحسبوا لو شيفر دافير. باش نحسبوا لو شيفر دافير كنطبقوا القاعدة اللي هي لو كو فاريابل مقسوم على 1 moins le taux de la marge sur coût variable. Donc بالنسبة les informations complémentaires عندنا لو كو فاريابل هو 487,500 كنقسموه على واحد ناقص لو طو دو لا مارج سور كو فاريابل اللي هو 35%. دونك اوتوماتيكمون غيعطينا 487,500 على 65 وفي الاخر غنلقاو بان المونطون ديال لو شيفر دافير هو 750,000. في السؤال بي طلبوا منا اننا نبريزونطيو لهم لو تابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال سامبليفي. دونك كما كنشوفوا لو تابلو ديالنا هو هذا فيه لي مونطون ديال واحد المجموعه ديال لي زيليمون اللي منهم لو شيفر دافير اللي كنا يلاه حسبنا هادي لو كو فاريابل لا مارج سور كو فاريابل لو كو فيكس و لو ريزولتا كورون. بالنسبه لو شيفر دافير رانا ديجا حسبناه دونك هو 750,000 وغالبا كيمثل لينا 100%. بالنسبه لو كو فاريابل راه عندنا المونطون ديالو اللي هو 487,500. اذا باش نحسبوا له الطو ديالو كناخذوا 487,500 وكنقسموه على 750,000 وكنضربوه في 100 كيعطيني 65%. بالنسبه لا مارج سور كو فاريابل كناخذوا لو شيفر دافير وكنقصوا منه لو كو فاريابل كيعطيني 262,500 اللي كيمثل 35% من لو شيفر دافير. لو كو فيكس عندنا المونطون ديالو في لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي هي 92,400. الريزولتا كورون كناخدو لا مارج سور كو فاريابل وكنقصو منها لو كو فيكس كيعطيني 170,100. بالنسبة للسؤال رقم 3 طلبوا مني أنني نحسب ونانتربريتي لو سوي دو رونتابيليتي، نحدد ليهم ونانتربريتي لا دات دو رياليزاسيون ديال هاد لو سوي دو رونتابيليتي وفي الاخر نكالكولي ونانتربريتي لانديس دو سيكوريتي. دونك نبداو بلو سوي دو رونتابيليتي. لو سوي دو رونتابيليتي هو tout simplement le coût fixe divisé par le taux de la marge sur coût variable. Donc بالنسبة لو coût fixe déjà عندنا la valeur ديالو اللي هي 92,400 و le taux de la marge sur coût variable اللي هو 35% أي 0,35. دونك لو سوي دو رونتابيليتي غنلقاو هو 264,000. بالنسبة للانتربريتاسيون ديالو le seuil de rentabilité هو tout simplement واحد le chiffre d'affaires pour lequel le résultat courant هو صفر. يعني انطلاقا او بالضبط في هذه النقطة ديال لو سوي دو رونتابيليتي كيقول لك بانك الا حسبتي الريزولتا ديالك كورون غادي تلقاه ايكال ا زيرو. بي هنا طلبوا منا ديتيرمينو انتربريتيو لا دات دو رياليزاسيون. دونك باش نحددو لا دات دو رياليزاسيون كنشدو لو سوي دو رونتابيليتي كنضربوه في 12 وكنقسموه على لو شيفر دافير غيعطيني 264,000 مضروب في 12 مقسوم على 750 دونك غيعطيني 4,22 موا. هادي شي وحدين غيقولك كيفاش غنحسبوا هاد 22 او 0,22 موا. دونك 4 هي 4 شهور 0,22 غادي نضربوها في 30 لان لو نومبر دو جور في لو موا هي 30 دونك غيعطيني تقريبا واحد 7 أيام أو 6 أيام. Donc la date de réalisation du seuil de rentabilité donc هي le 7/5/2015. c'est-à-dire اش كيعني هاد la date de réalisation c'est-à-dire بأنه à partir من هاد la date ديال le 7 mai 2015 l'entreprise commence à réaliser des bénéfices. يعني قبل من هاد la date l'entreprise مازال كتخسر يعني مازال ما عندهاش ان bénéfice. في لا دات
7 mai 2015 كما قلنا هنا لو ريزولتا كورون est égal à 0 وما حدا كتزيد وهي كتبدا في لا رياليزاسيون ديال لي بينيفيس ديالها. La question numéro 3 اللي هي أو سي calculer interpréter l'indice de sécurité كنطبقوا العلاقة اللي هي لو chiffre d'affaires moins le seuil de rentabilité مقسوم على لو chiffre d'affaires fois 100. ديجا أنا لو chiffre d'affaires اللي هو 750 ألف كنقصو 264 ألف كنقسمو على 750 ألف وكنضربو في 100 دونك كنلقاو 64.8%. دونك انتربريتاسيون كيقول لك لونتربريز هنا تقد تنقص لو شيفر دافير ديالها ب 64.8% بلا سون كومبروميتر سا رونتابيليتي بلا ما تاثر لا رونتابيليتي ديالها. دونك بالنسبه لا كيسيون 4 كيطلبونا كومبليتيو ليكستري ديال الطابلو دي رودريسمون اي دي روكلاسمون. دونك بالنسبه لهاد الطابلو فيه تقريبا 5 ديال لي زيليمون لا غنعتبرهم 5 ديال لي ماس ولا 5 ديال تو سامبلومون ديال لي كلاس. ان لاكتيف ايموبيليزي عطاونا لا فالور كونطابل ديالو هي 610000 لي كريونس المونطون اللي هو 190000 لي كابيتو بروبر 465000 لي ديت ا لون اي ا موين تيرم اللي هي 240000 و لي ديت ا كور تيرم اللي هي 195000. دونك في الحالة الأولى قالنا بأن les amortissements du matériel de transport doivent être diminués de 100 000. أشنو غنفهمو بهاد لا ديمينيسيون ديال les amortissements؟ دونك جينيرالمون فاش كنقصو les amortissements automatiquement la valeur nette ديال لو matériel de transport غادي تزاد ب 100 000. دونك غادي نزيدو 100 000 في لاكتيف immobilisé وفي نفس الوقت غنزيدو هاد لو مونطون في لي كابيتو بروبر. الحالة رقم 2 قالك 40,000 درهم دو كريونس سور لي كليونس سون انكيسابل دون 2 ans. كنعرفو بأن لي كريونس جينيرالمون اون فا لي زونكيسي فواحد المدة اللي ما فايتاش عام. فو أن هاد لي كريونس ما غاديش نتخلصو فيهم حتى 2 زامي دونك سا فو دير هنا ما بقاوش دي كريونس تو سامبلومون دونك غنحيدوهم من لي كريونس وغنزيدوهم في لاكتيف immobilisé. الحالة رقم 3 le dénouement du litige pour lequel une provision momentanée de 60 000 a été constituée et prévue pour l'exercice 2017. قال لك بأن داك لو ليتيج اللي عند الشركة أن وكان مومونتاني أن الحل ديالو ما غاديش يكون حتى l'exercice 2017. ça veut dire غادي يفوت تقريبا غنفوتو واحد 2 ans يعني غنفوتو عام. دونك غنقولو تو سامبلون بان هنا لا بروفيزيون اللي هي جينيرالمون مومونطاني اللي هي اون ديت ا كور تيرم غادي نحيدوها من لي ديت ا كور تيرم وغنردوها في لي ديت ا لون اي ا موين تيرم. الحالة رقم 4 قالك l'annulation d'un projet de grosse réparation provisionné pour 50 000 impôt sur les sociétés au taux de 30 000. Généralement les provisions هنا concernant les grosses réparations, ce sont des dettes à long et à moyen terme. Car l'entreprise va annuler, ça veut dire sans objet. Donc, غادي نقصو 50,000 من les dettes à long et à moyen terme. غادي نضربو ديك 50,000 في 30% اللي هي غتعطينا 15,000 وغنديروها في les dettes à court terme. وديك داك لو ريست اللي هي 35,000 غنزيدوه في لي كابيتو بروبر. دونك غنجمعو باش نحاولو نحسبو لي فالور فينونسيير. دونك بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي غناخدو 610,000 زائد 100,000 زائد 40,000 غيعطيني 750,000. لي كريونس 190,000 ناقص 40,000 غيعطيني 150,000. لي كابيتو بروبر 465,000 زائد 100,000 زائد 35,000 غيعطيني 600,000. لي ديت ا لون اي ا موين تيرم 240,000 غنزيد ليها 60,000 وغنقص منها 50,000 غتعطيني 250,000. وبالنسبة لي ديت ا كور تيرم غناخد 195,000 ناقص 60,000 زائد 15,000 غيعطيني 150,000. السؤال رقم 5 طلبوا منا نحسبو انتربريتيو لو فون دو رولمون ليكيديتي او ميم طون لو راسيو دو سولفابيليتي. بالنسبة
le fonds de roulement liquidité, هو tout simplement les capitaux propres plus les dettes à long et à moyen terme moins l'actif immobilisé. Ça veut dire qu'on a les ressources durables ou qu'on a l'actif durable ou là les emplois durables. Selon ce tableau, donc on a les capitaux propres هما 600,000 غنزيدو لهم 250,000 ديال لي ديت الون اي موان تيرم وغنقصو منهم 750,000 غيعطيني 100,000 دونك عندي لو فون دو رولمون هنا الي بوزيتيف دونك كنستنتجو تو سامبلومون بان لي ريسورس دورابل ديالي بيرميت دو فينونسي لا توتاليتي دي زومبلوا ستابل. بالنسبه لو راسيو دو سولفابيليتي سبب كنقولوا لو راسيو دو سولفابيليتي واش لونتربريز قد انها تونوري les dettes ديالها à long et moyen terme plus les dettes à court terme en utilisant son actif. Donc, tout simplement, باش نحسبو غناخدو le total d'actifs divisé par les dettes. Généralement, ما عطاوناش هنا le total d'actifs كنفهمو بأن le total d'actifs كيساوي لي le total ديال passif. يعني غناخدو les capitaux propres, le montant des capitaux propres, غنزيدو لي 250,000 ديال les dettes à long et moyen terme وغنزيدو لي 150,000 ديال les dettes à court terme وغادي نحاولو نقسمو على لي ديت اللي هما 250,000 زائد 150,000 غيعطيني 2.5. غنسدو تو سامبلومون من هاد الحالة بأن لاكتيف ديال لونتربريز ديالي il permet de rembourser 2.5 fois les dettes. كنشكركم على حسن الاستماع ديالكم، ما تنساوناش دعمونا بلي لايك ديالكم وتخليو لنا الأسئلة ديالكم في التعليق.